بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهلا بكم جميعا ومرحبا في لايف إعلان الفائزين في اللغز رقم 2، واللي إن شاء الله هيكونوا معانا في مدمن نجاح دبي 2023 بهدية متحملين تكلفة تذاكر الطيران والفيزا والإقامة والكورس. أهلا بكم، متحمسين خلاص، أيام قلائل وبصوا يعني عارفين إحساس لما واحد بقاله فترة ما عملش كورسات لايف. يمكن عملت المحاضرة تبقى ساعتين 3، بس الكورس بقى ايه، بنبقى بنفرمط ماسكين موضوع عمالين نجيبه من اليمين ومن الشمال ونتدرب واشوف عملوا ايه ونعيد تاني ونظبط واقوم واخد اسئلة وارجع تاني عشان يبقى اتاكد ان المعلومة بقت يعني معجونة في الدماغ عجن انجاز التعبير، فالواحد وحش الجو ده. فان شاء الله مدمن نجاح خلاص على الابواب. قريبا سيبدأ العد التنازلي لمدمن نجاح ان شاء الله. خلاص قدامنا اقل من اسبوع او اسبوع تقريبا، ويبقى تقريبا اسبوع بالظبط، 7 ايام على مدمن نجاح. عملنا مسابقة رقم 2، مسابقة 360 للغز او متاهة كده زي ميز، علشان نشوف الناس هتحلها ازاي وتفكر فيها ببعض التركات اللي كانت موجودة في المسابقة. خلينا نقول معلومة مهمة قوي. لما نزلنا موضوع الميز او المتاهة، كذا سؤال اتكرر من كذا حد. متاهة وانت بتقول ان الدنيا سهلة والدنيا يعني ما يعني هنقعد نحل متاهة يعني فاهمين بقى شغل كل الكلام اللي حوالين بقى الدنيا عمال تقول سهلة وحاطط لنا متاهة، بتقول النجاح سهل وحاطط لنا متاهة او حاطط لنا كذا. فاسمحوا لي اقول لكم ان المتاهة اصلا هي كاسم معترف عليه انه متاهة، ولكن كوقع الكلمة متاهة انها بتتوه، فانسى المعنى. هو المعنى او الاسم الدارج للشيء ده اسمه متاهة او ميز، خلاص كده. لكن خليني اقول لكم، هو فين الجهد؟ ان انت هتجرب تعمل دي تلاقيها غلط تقوم راجع ومجرب تاني دي تلاقيها غلط تقوم راجع تاني وتجرب دي اطلعي مشيت معاك وبعد كده غلط تقوم راجع تاني. هو ده الجهد؟ هو ده اللي انت شايفه تعب؟ هو ده اللي انت شايفه مصيبة ومكسل تعمله؟ اسمحوا لي اقول لكم، من ضمن الحاجات اللي انا اتعلمتها في الحياة مش هتلاقوها في اي حتة، وازعم انك مش هتلاقيها في اي كتاب لانها تجربة شخصية اكتشفتها، ويعني ابصم بالعشرة ان الحياة عبارة عن كده. وركزوا معايا، انا مش عارف قلت المعلومة دي في فايل على النت قبل كده ولا لا، بقولها في الكورسات المتقدمة او بقولها في الاكاديمية، بس انا مش عارف دي بالذات، انا مش عارف. لو اول مرة اسمعها انتبه ليها عشان هي مهمة قوي قوي قوي، وممكن اقول انها خطيرة قوي قوي قوي. انت مش الجسد، وبالتالي العين دي مش عينك، لا، هي عين الجسد اللي انت فيه. وبالتالي عينك الحقيقية مش بتشوف باللي العين دي بتشوفه. العين دي بتشوف ماديات فقط، بتشوف أشياء ترى بالعين المادية، وبتدخل الداتا ليك بالوعي وعملية الإدراك عندك أنت، وانت اللي بتبدأ من جوه في فلاتر بتتحط وحاجات تظهر ليك وحاجات تختفي. يعني مش كل اللي العين شايفاه انت بتشوفه. في ناس ماشيين في الحياة ممكن يبقى قدامهم حاجات إيجابية ولكنه مش شايف غير السلبي، لأنه هو عينيه شايفة الاتنين. يعني لو خدنا صورة من العين ودخلناها على الكمبيوتر الاتنين موجودين، ولكن هو الحقيقي بقى، ودي بشرحها بالتفصيل في الكورسات المتقدمه في الاكاديميه، ان هو انت مش الجسد وازاي تعيش انا الحقيقي. لان معظم الناس اللي ناسيين هم مين بيضيعوا في الحياه. فانت اللي بتحط المعاني والفلاتر والقناعات اللي بتفلتر الداتا اللي جايه من العين، وبالتالي اللي بيتبقى لك انت تشوفه ناتج الفلاتر دي. المعلومه بقى اللي اول مره اقولها هي ايه؟ هو ان ربنا سبحانه وتعالى، لان احنا في امتحان تزكيه وامتحان تدريب في الحياة وترقي إلى أعلى إن شاء الله، حتى أعلى عليين، في الغالب اللي انت بتشوفه بعينك مختلف عن اللي موجود
في كتاب ربنا إلا لو كنت منظف البيان ومنظف العين الأصلية اللي جوه عين القلب، عين الفطرة إنجاز التعبير، عين الوعي بقى لو حبينا نسميها، أو بعض الناس بيسموها العين التالتة، مع إن هي العين الأصلية. معايا؟ اللي بيطلقوا عليها العين التالتة دي العين الأصلية، عينك أنت أصلا. معايا؟ فتلاقي ربنا في القرآن بيقول لنا ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات. هتشوف ده وتصدقه فيبدأ ينظف لك الدنيا وتبدأ تشوف نماذج في الحياة، ولا عينك المادية هتوريك ان الظالمين هم اللي ناجحين والمفترين هم اللي بيفوزوا؟ هتصدق مين؟ ودي أحد التركات الخطيرة اللي في الحياة. ربنا بيقول لنا كان حقا علينا نصر المؤمنين، والأول وهلة عينك المادية هتلاقي اللي انت مسميهم مؤمنين كذبا حياتهم جحيم وحياتهم ملخبطة، أو في حاجات انت مش واخد بالك منها وبتبني بإدراكات سيئة. ازاي ده كل شايفه طيب ومحترم وراقي حياته جحيم؟ هتصدق مين؟ اللي نظرك بيشوفه بالعين، ولا اللي ربك كاتبه بيوريك ما وراء الماديات؟ إذا بدأت تنقي روحك وتنقي نفسك وتنقي قلبك من أكبر حاجة بتشوه الإدراك اسمها الإثم. الإثم هو الإثم كل ما يتعلق بعلاقتك مع البشر، بداية من السخرية، بداية من الأحكام، بداية من إنك تتريق على حد، بداية تشوف حد ضال مضل، بداية انك تشوف حد ضايع، بداية انك تبدأ تشوف نفسك احسن من فلان، او انا عشان متدين وده مثلا مش بيلتزم بالدين صح، او انا لابسه حجاب وهي لا يبقى هي وحشة وانا حلوة. كل الكلام ده بيبدأ يلوث الادراك عندك في العين الاصلية، فيبدأ البيان يختل. فلما البيان يختل تبدأ ترى عكس اللي ربنا قايله، فتحس ان في حاجة غلط، في حاجة مش مظبوطة، في حاجة بتبقى هتتجنن، لأنك بقيت بتاخد معلومات مشوهة بالفلاتر اللي انت حاططها. لما تبدأ تنقي روحك وتنقي قلبك وتنقي نفسك من هذه السيئات الآثام، ايه اللي بيحصل؟ بتبقى الصورة كلير، الصورة دي بتبان بمنتهى الوضوح، فتبقى شايف ما وراء المادة، وشايف طبعا عشان بس ما يبقاش حد فهمه بسيط يقول لك ما وراء المادة يعني ما اشوف مثلا وراء البتاع ده، مش بالمعنى ده يعني. بتبقى بالمواقف اللي بتحصل انت شايف ده هيودي لفين، ده هيودي لنجاح ولا فشل، ده هيودي الإيجابي ولا سلبي، ده هيودي الحلال ولا حرام، ده هيودي الجنة ولا النار، ده هيودي السعادة ويسر ونعيم ولا جحيم. ويمكن فالمعلومة اللي بقولها بقى دي يمكن أول مرة أقولها، إن أنت عندك نوعين من الرؤية اللي بتجي لك من بره والرؤية الأصلية. أنت بقى بحسب اللي جاي في الكتاب، في الغالب في البداية بتكون اللي أنت بتقراه عكس اللي أنت شايفه. هتصدق مين؟ وكأنها نظارة أنت بتلبسها وبيتقالك صدق الصوت اللي أنت بتسمعه، ملكش دعوة باللي أنت شايفه. فتلاقي وانت ماشي بالنضارة سهم بيقولك امشي فوق، وشايف الطريق طالع لفوق، وصوت بيقولك خش شمال. هتصدق مين؟ هتنصت لمين؟ هتستمع وتتبع مين؟ الله عليك. إذا مشيت باللي انت شايفه، هو ده سبب كل جحيم الناس وسبب كل مشاكل الناس. إذا بدأت تتبع الصوت اللي ربنا سبحانه وتعالى قاله لك، وفي الغالب بيكون في صوت شبهه ضعيف جوه النفس، اللي عارف في نفس أمارة بالخير ونفس أمارة بالسوء. حلو كده؟ في نفس جواك شقين ألهمها فجورها وتقواها. الجانب التقي من النفس بيطلع لك إشارات إيجابية، والجانب الفاجر من النفس بيطلع لك إشارات سلبية. أنت تكرار سماعك للسلبي بيضخمه ويهدي الصوت الإيجابي. يوم اللي يحصل تبدأ تطفيه، وبعدين بعد ما تقع في مشكلة تلاقي نفسك بتقول ايه، انا كان قلبي حاسس. طب ما سمعتوش ليه؟ انت مطفيه من زمان. انا كان في حاجة من جوايا بتقول لي ما تعملش دي. طب ليه اتطفت؟ ده ناتج عن كثرة اللايرز او طبقات الاثم او الاخطاء اللي انت بتعملها. واللي فاهم طاقة بيعرف كويس قوي اللي احنا بنقوله ده بعمق.
دايما اتبع اللي ربنا قاله حتى وإن كنت في البداية لسه مش شايفه. وهو ده، أنا يمكن قلت الحتة دي بقى في كورس الشهادة، أو في يا ربي في لايف اسمه سيكولوجية الشهادة. هو ده الفرق ما بين المؤمن واللي بيشهد. ليه الإيمان مهم في الدين مش الشهادة؟ لأن الإيمان إنك بتؤمن باللي لسه ما شفتوش لغاية لما يحصل. يعني أنت مؤمن إن في يوم آخر، مؤمن إن في حساب، بس لسه ما شفتش حاجة. ولو شفت ما عادش ينفع إيمانك، باظ الإيمان خلاص. عشان كده لما بيجي يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفس إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. شكرا. فالإيمان أحد معانيه الخطيرة جدا، إنك تؤمن وتصدق وتعتقد وتبقى شارب فكرة حتى لو أنت لسه مش شايفها بره، لأن إلهك قالها لك في الكتاب الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. فلما تكون مركز كويس قوي وواعي للحتة دي، بتبدأ تمشي في حياتك وتلاقي كل الناس، حتى اللي بيهاجمك واللي شايفك ضال واللي شايفك مضل واللي شايف عمال كذا انت ماشي وماشي في التراك، وهتلاقي نفسك من القليل وقليل من عبادي الشكور، اللي هم دايما في أعلى الهرم. حتى يقال ان سيدنا عمر بن الخطاب كان دايما بيدعي ربنا رب اجعلني من عبادك القليل، اللي هو ماشي على السيستم صح. حلو. ليه بقول كل اللفة دي كلها؟ لأن الحياة عبارة عن ما يسمى متاهة. انت لو قعدت تبص وتشال كل المادة من قدامك هتلاقيها بالظبط عبارة عن متاهات. الإنسان الواعي بيبدأ فجأة في وسط هذه المتاهة نور ينور له ويعرفه هو هيمشي ازاي، وطول ما هو ماشي عليه هو شايف نهايته عامل ازاي. فمن البداية مطمئن، من البداية حاسس بحالة من الأمان، حاسس بحالة من الاطمئنان، ومنطلق في الحياة. لا يستمد أمانه من ماديات، لا يستمد أمانه من الخارج، وإنما يستمد أمانه من الخالق ومن النور. عشان كده هي اسمها نور، نور بينور حرفيا. يعني لو جينا نقول بمفهوم أعمق شوية بقى، الطاقة في القرآن ذكرت بكذا اسم، من أحد الأسماء الكبيرة فيها النور. حلو كده. النور هو نور بس كأنه كشاف مش مادة، يعني ما ينفعش حد يشوفها بعينه المجردة. كأنه كشاف بيضرب لعينك الأصلية على الخارج طول طريقك، ينور لك تمشي ازاي. لا يراه إلا اللي ماشي على المنهج صح، اللي بدأ يمشي على التراك صح وبقى واعي. أي حد بقى بيتبع ما بيستغلش إمكانياته، ما بيفكرش، مش مفعل البيان، الدنيا عنده بتكون مظلمة. وده اللي تلاقيه دايما بيبقى عنده تردد كتير وعنده قلق كتير وعنده خوف كتير وعنده رعب، مش عارف يختار، متردد، خايف، قلقان. ولو حصل مشكلة تلاقي الدنيا عنده متلخبطة، ولو حصل أحداث زي اللي بتحصل دلوقتي ربنا يعافي كل الجميع يا رب، تلاقيه دايما الرعب طلع جدا وبدأ جدا يتخض، مع اني ده انا كنت بطبق، ده انا كنت كويس، امال ايه اللي حصل؟ معناه انك كنت لسه مخدوع بماديات، لسه ما زبطتش من جوه، والبيان عندك ما اشتغلش، والرؤية ما بقتش واضحة. وبالتالي حد بعت لي لازم احكي معك، ما ان شاء الله ربنا يسهل. باذن الله. انا بس معلش لقيت الموبايل شغال على 3G فحولته على الواي فاي. المهم، فانا مهم جدا، يعني اللي بيقول لي بحكي معك يا جماعه مش كده، يعني في بروسيس وفي حاجات، بس شد حيلك كده بس وانطلق، واللي تقدر يعني تحصل عليه ابدا اعمله، طبق المتاح الان لغايه ما يبدا يحصل لك او يحصل لك اللي مش متاح. فنقطه مهمه عايز اقولها بقى، ان اذا انت فاكر ان رقم واحد المتاهه دي متاهه وصعبه، يبقى انت اتخدعت بمفهوم السعي، واتخدعت في مفهوم الجهد اللي جاي منه جهاد، وفاكر ان كلمة سهلة معناها تقعد ما تقعدش ما تعملش حاجة. لا يا حبيبي، لا، انت هتبذل جهد، واكتر انواع الجهد اللي بيوصل لنجاحات في الحياة هو الجهد اللي انت رفضته، الجهد العقلي. وانا امشي كده، ايه يا رب ايه الجهاد ده؟ ليه صعبة؟ يعني انت ايدك ما بتعملش حاجة، ده انت ماشي بمسطرة وبقلم كده، ده انت بس بصباعك ك 360، يعني كانت 360 درجة، فانت بس بصباعك بتعمل كده. هو ده الجهد. فانت رافض تعمل ده الجهد العقلي اللي هو اعلى انواع الجهد. بنشرحها في كورس قوة الكلمة والتفكير.
هقولها لكم يمكن تستفيدوا منها يا رب ان شاء الله. ان الناس اللي مش فاهمين الحياة بقوانينها الخطيرة بتلاقيه فاكر ان كل ما ابذل جهد واشتغل اكتر واتعب اكتر اكسب اكتر. فالمعلومة دي هي غلط وصح، بس اللي الناس فاهمينه هو الغلط منها. اكتر الناس اللي عايشين فقر وعايشين معاناة وعايشين ألم وتعب في الحياة هم أكتر ناس بيبذلوا جهد بدني. فالجهد البدني هو سلاح الفقراء، الجهد البدني هو سلاح المساكين، هو الأداة اللي بيستخدمها اللي دايما عندهم احتياج، دايما عندهم ضغط في حياتهم، دايما عندهم مشقة في حياتهم وتعب. اللي بدأ يدرك ويفهم ان الجهد البدني، والله العظيم بقولها باحترام لا أقصد فيها إساءة لأي حد، أن الجهد البدني مختص بالمخلوقات التانية الحيوانات، وانت مكرم بشيء تاني غير هذا الجهد. يعني الفيل بيعمل جهد أكتر منك، والأسد بيعمل جهد أكتر منك، هو مخلوق عشان ده، فجهده أو سعيه في جهده البدني. انت بقى مخلوق عشان سعيك يبقى في جهدك العقلي، اللي انت ممكن تكون لا تنميه ولا تزكيه ولا بتطوره ولا بتشتغل فيه. وكل ما جهدك العقلي اتظبط صح، كل ما رزقك اوتوماتيك زاد صح. بص في حياتك كده هتلاقي، وركز كويس قوي في الحتة دي، كل اللي بيكسبوا كويس كرزق مادي في الأرض هتلاقيه استخدم الجهد العقلي، مهارته. بل خد المفاجأة، ساعات الشيطان ياخد الناس اللي ماشيين في تراك غلط وياخدهم لاستخدام الجهد العقلي في الحرام. فهتلاقي أكتر مجرمين وحرامية ونصابين بيكسبوا كويس هم اللي استخدموا الجهد العقلي في التخطيط، وازاي يسرق البنك من غير ما حد استخدم العقل. فقدر بالعقل يكسب بس بالحرام، بدل ما يستخدم العقل في انه يكسب بالحلال. ودي معلومة للأسف بتصدم بعض الناس اللي بيعرفوها داخل كورس قوة الكلام والتفكير. وده شوف دي فكرة، ده احنا بنتكلم عن قوة الفكرة ممكن تعمل في حياتك ايه. اللي عايز يتبين بقى يا سديد هتلاقيه في الأكاديمية إن شاء الله لما اللايف ينزل على اليوتيوب، هتلاقوا الشباب حاطين اللينك تحت. فركزوا معايا بالله عليكم كده، فدي معلومات تبقى عارفها وفاهمها كويس قوي. يعني دايما بقولها وبعيدها 50,000 مرة يا رب تبقى في ذهنكم دايما. أي ظرف سيء في الحياة ملوش إلا حاجتين، يا معلومة غلط يا معلومة ناقصة، ملهمش تالت. فالعلم، المعلومات، والعلم والمعلومات خاصة بالجهد العقلي مش البدن. فهمتوا بقى؟ يعني مثلا هديكم مثال بسيط، الميز المسابقة اللي نزلت دي، في حد قاعد يلف ويعمل ويجرب ويعمل بالموبايل وتلاقي الدنيا مش واضحة وتلاقي الصورة مزغللة والكلام ده كله، وفي حد استخدم العقل وقدر عن طريق المعلومات اللي عنده يخرج من الفايل بتاع اليوتيوب صورة ويطبعها. فكل الكلام بقى واضح، استخدم العقل وقدر يحل المسابقة من صورة. وفي أحد الشباب بعتها لي، حتى نزلتها على السوشيال ميديا، طلع صورة وحطها على سكرين كبيرة وقعد مع مراته وولاده يحاولوا يحلوا. إذن في مخرج، في طرق. أنت ليه بتستخدم الطرق التقليدية؟ إذا عاوز تبقى ناجح في حياتك وعاوز تكون فعلا منطلق، دور دايما في طريق سهل. ليه ما افترضتش الفرض ده؟ لأن شوف ده قوة الكلمة والتفكير، أنت ما كانش في عقلك إن في طريقة سهلة. وحد ما يقول يا رب ايه الكلكعه دي، قام سايبها. الفكره اللي سابته، يعني الفكره اقصد خلته يقاد الى انه ما يطبقش او لا يستفيد. فهمتوا قصدي؟ طيب خليني الاول اقول الجمل الصح اللي يعني اللي هي اجابات المسابقه اللي كانت الميز او المتاهه. هي تسمى متاهه، مش عارف بيسمينها متاهه ليه، بس يعني هي متاهه للي ما عندوش بيان، واللي عنده بيان كانت متعه، كانت روقان، كانت دقة، كانت الله ده في سهم لونه كده والمخرج لونه كده، تصدق فعلا بس يشغل البيان عنده هتلاقي الدنيا كلها بقت سالكة. وده الحياة كلها كده على فكرة. يعني أقدر أقول إن أي ظرف أنت فيه الآن، وركزوا في خطورة جملتي اللي حتى مش هيحضر أي دورة، لو مشي ورا الكلمة دي وتتبعها بإذن الله حياته هتتغير. بس المعلومة الأولى الآن، أي ظرف أنت فيه دلوقتي أنت معناه أنك واقف في حتة وشايف الدنيا مقفلة، بس في مخرج، بس انت بتقول هي بايظة، او انت راسم لربنا الطريق وبتقول مش هتتحل لما يحصل كذا،
لو كسرت رسم الطريق ده وكسرت انها بايظه وبس بدات تدرب نفسك ان هو في مخرج زي المتاهه بالظبط، هلاقيه وهيطلع لي حته تانية، والله لا هتلاقيه. بس ظبط ده في عقلك واتفرج على اللي هيحصل يوم ما يتحول الى ايمان ان ربي قال. شوف بقى ايه في القران، ان مع العسر يسرا، وانت شايف ان مفيش مخرج. هتصدق مين؟ اللي شايفه بعينك، ولا بالتلوث اللي حاصل من كثرة الآثام حوالين عينك الأصلية، ولا الآية اللي ربنا قالها لك هي تبيان؟ عشان كده القرآن تبيان كل شيء، من ضمن معانيها انه بيبين لك ما لا تراه بعينك اللي مليانة آثام ومليانة أخطاء ومليانة أكل غير صحي ومليانة هواء ملوث. كل الكلام ده بيأثر على الوعي وعلى الإدراك. طيب، هما كانوا 4 جمل، كل سهم بلون معين وبياخد، طول ما انت ماشي هتلاقي كلمات. واحدة منهم بتقول، مش مهم الترتيب، توقيف أي إدمان سلبي وإضافة قيم. احنا بنتكلم هنا على انت هتستفاد ايه من مدمن نجاح، وكانت 4 عبارات اللي هيطلعهم هو اللي هيفوز معانا. 1، توقيف أي إدمان سلبي وإضافة قيم. انت هتوقف أي إدمان سلبي هتعرفه. طبعا عشان أكون دقيق، مش الدورة اللي هتخليك توقف أي إدمان سلبي، لأن كل واحد جاي عنده إدمانات مختلفة. انت في الدورة هنطبق عملي على كذا حاجة وانت عرفتها، وهتحس ساعتها بنتائج في الدورة وهتخرج تكمل حضرتك. فانتبه، دي حتة مهمة جدا. فتوقيف أي إدمان سلبي وإضافة قيم. يعني يمكن ميزة دورة مدمن نجاح عن بقى دورات الأكاديمية إن أنت قاعد معايا، يعني هي لايف، عشان كده مش هينفع تنزل أونلاين. أنت قاعد معايا، هنعمل حاجات عملي وحاجات أنت نفسك هتحس. وأوعدكم، بصوا بقى، في معلومة كده، في الساعة رقم 3 من الدورة، تقريبا الساعة الثالثة من الدورة، أنا متأكد كل كورس يتعملت مدمن نجاح 6 مرات لغاية دلوقتي، كل مرة بيبرقوا ويصرخوا ويصوتوا ويسقفوا معايا. بس عشان تدرك كده معلومة، بس حتة كده صغيرة، من كتر ايه تصدق، وهنعملهم عملي هيحسوا نتيجتها ازاي حصل حفر القناعة وهم شغالين في الدورة ان شاء الله. رقم 2، استخدام مهارة الخيال بشكل صحيح لتسريع تحقيق الأهداف. ازاي بقى تستخدم خيالك كنعمة رهيبة؟ أنا بعتبر أن الخيال هو قلم للكتابة في قدرك، فازاي تستخدمه صح عشان تحقق نتائج إيجابية في حياتك سريعة. الجملة رقم 3، تحفيز نفسك بنفسك وتفجير الطاقة الكامنة وتفجير الطاقة كي تدمن كل ما هو إيجابي. دي الجملة رقم 3. الجملة رقم 4، التحكم وضبط مشاعر الشهوة اللي موقعة ناس كتير للأسف دون الشعور بتأنيب أو كبت للنفس. هتتعلم في الدورة إزاي فعلا تتحكم في مشاعر الشهوة من غير ما تحس بتأنيب، ولا تحس انك كابت نفسك وضاغط نفسك، ولا بقى اللي بيسمى قوة الإرادة وقوة المعرفش ايه. كل ده يمكن أبحاث كتير في علم النفس اتغيرت دلوقتي، فحتى كلمة قوة الإرادة بقت من الموروث بتاع علم النفس، فأنا هحاربه من اليومين دول يعني. فهو من الموروثات السلبية الخطأ اللي أصلا اللي بيبدأ يعملها بيعاني وبيعافر وبيقلب معاه عكس وبيعيش. يعني اللي ماشي عايز يعلي قوة الإرادة بيشغل الإدمان السلبي ضده، والنفس هتغلبه لأنه مش فاهم ولم يدرك ولم يطلع على الأبحاث الجديدة اللي موجودة في علم النفس. طيب، خليني بقى أقول مين اللي فاز، ونبدأ بأول حد. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب، بسم الله بسم الله بسم الله. أستاذة نهى، دي أول واحدة فازت معانا النهاردة. فينك يا نهى؟ خليني أتواصل معها دلوقتي. نهى، لو أنت معانا على اللايف هيجيلك رقم دلوقتي، مكالمة من رقم أمريكي، لأن بعض الناس بيتخضوا ما يلاقوا رقم من بره. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بس طب رن من غير ما يقول لي اضغط كذا اهو. طب كويس. الو ورحمة الله وبركاته. ازيك يا استاذة نهى، اخبارك ايه يا جميل؟ الحمد لله انت تمام. عندك كام سنة قولي لي؟ 23.
23 سنه، شكلك من اصغر الفايزين معانا. نسيت اسالهم المره اللي فاتت عندهم كام سنه. بصي بقى، انا سمعت معلومه قبل اللايف دلوقتي، يعني معلش اسمحي لي اشد ودنك، يعني انت كده نص عمري، فانا لو انا كنت خلفت من بدري كنت جبت حد قدك، ماشي؟ فاسمعيني. انت نص عمري بالظبط، فخليني كده اشد ودنك شده ابويه، ممكن؟ ينفع وانت فاهمه ان كل حد بيسعى والمفروض يكون بيعمل اللي عليه، وان كل هدف في الدنيا فيه 7 خطوات متاحه ليك الان، مهم تكون واخدها عشان ربنا ييسر لك الباقي. اتفاجئ انك بعد ما فزتي وبعت لك انك فزتي وبعتي رقمك وتواصلوا معاكي عشان يعملوا الفيزا يلاقوكي ما عندكيش جواز اصلا. للاسف. ينفع الكلام ده؟ للاسف. للاسف. ده انا هموتك. ان شاء الله في خلال يومين عموما عموما بصي بقى، انت معاكي 7 ايام. اللي انا اعرفه ان في اوبشن في مصر تعملي حاجه مستعجله تقدميها الصبح تسلميه في نفس اليوم باذن الله بالليل، اتصرفي. يعني انت كده ايه الاستحقاق بتاعك للدوره دي على المحك، يعني واضح ان هو استحقاق الا حته، فاهمه قصدي؟ ايوه. بس هطمنك برضو ان هو يا تظبطيه فتحضري معانا الدوره دي، يا ما تظبطيهوش فانت ليكي عندي دوره هتحضريها، فهو الاستحقاق مضمون الا حته معايا. ايوه تمام. وصلت؟ طيب انا مكلمك عشان حاجه تانية خالص. بصوا بقى، انا دايما كده ايه بقى عندي احساس من جوه، والله دي نعم الواحد بيشوف فيها قوانين ربنا تتحقق قدامه كل يوم. دايما لما بختار عشوائي كده، عندي طريقه كده بختار بيها اللي فازوا، ان ناس كتير جدا كاتبين الحل صح، فانا بعمل قرعه. فلما بعمل قرعه ويطلع حد، ببقى عندي فضول ادخل كده اتفرج على الاكونت بتاعه واشوف هو بيعمل ايه هو فعلا مدى استحقاقه. فدخلت وبعدين لقيتك بعتلي رسائل كتير حلو، وفوجئت انك بعتلي رساله من 2021. ممكن شباب ينزلوا حته منها دلوقتي كده؟ رساله من 2021 بعتالي معايا، كانت سبتمبر، سبتمبر 2021. كان عندك حبوب في البشره واشتغلتي عليها لغايه لما راحت. انا بصراحه ما اعرفش، وربنا يشهد ان اول مره اسالها ما اعرفش عملت ايه، انا بس شفتي كنت مستعجل كده قلت طب انا ينفع اطلع صور لايف؟ قالت لي اوكي. طيب قولي لي بقى ايه الحكايه، انا عايز اعرف منك ايه اللي حصل. هو انا بصراحه كنت مدمره نفسي خالص، لان انا دايما كنت بجيب الذنب على كل اللي حواليا. تمام. ودايما بعرف انهيار وكده. بس اول ما اتعرفت على حضرتك في الفيديوهات وكده، وبدات اعرف ان انا السبب في كل حاجه في حياتي بقى، لان انا كنت مدمره خالص، وحتى ما كنتش بتعلم، حتى ما كنتش بعمل اي حاجه خالص في حياتي. لا، بدات اشتغل على نفسي كتير، يعني بدات اشتغل كتير قوي. بدات اعرف ان انا السبب في كل حاجه، حتى في الاكل الغير صحي، حتى في وكنتي عايشه دور الضحيه. ايوه، اللي هو دور الضحيه ده. تمام. حتى بقى في النميمه والحاجات ده، لا كنت ضايعه فعلا، ضايعه جامد يعني. لا اختلفت مليون درجه بصراحه. حلو جدا. ممكن توريني الصوره كده رقم 2 اللي فيها بقى انا طبعا كبرنا الصور عشان تبقي شايفاها، ده شكل الصوره او شكل بشرتها اثناء المشكله او لما كان عندها المشاكل. انت كان عندك كام سنه في ايام الصور دي؟ حوالي 2 كده. من 2 يعني كنتي 21 او 20 صح كده؟ ودي الصوره رقم 2، ده خد يمين وخد شمال صح؟ حلو. والصوره الاخيره بقى لما الحمد لله تعافيتي، دي كان بينهم قد ايه تقريبا الصور دي؟ والله مش متذكره الفتره بصراحه. تقريبا ممكن. انا كنت خدت فصل صيف كده. كنت ايه؟ استمتعت بقى، كنت خدت الفصل بتاع الصيف. حلو. استمتعت بقى بالايه، يعني كنت بعدت اصلا عن المراوح والتكييفات والحاجات دي كلها. برضو كنت بستمتع بقى بالجو نفسه، وبستمتع بالعرق، وبستمتع بكل حلو. يعني اذا خليني بقى اعرف دلوقتي بالظبط ايه الخطوات اللي عملتها نهى من وجهة نظرها وصلتها من الحالة دي للحالة دي. يلا قولي لي 1 2 3 4. انا الاول بدات ان انا اشتغل على نفسي واعترف بكل اللي انا عملته. حلو. تمام. وبعدين بدات طبعا بنسبه كبيره جدا الاكل الغير صحي. ممتاز. مش ده. واهم حاجه ان انا كنت كل لما برجع والخبط عادي، كنت بتقبل عادي ان انا بلخبط عادي، يعني مش مشكله. حلو. حلو. يعني دي كانت اكتر حته، كانت بتتعبني، ما كانتش بتتعبني خالص، كانت بتحفزني اكتر.
حتى لو كنت كل يوم بلخبط مش مشكله، يعني انا هرجع تاني. ممتاز. غير كده الله ان انا عليك. رياضيه بقى، ان انا رياضيه. رياضية، بحب حلو الرياضه جدا. حلو. بحب الرياضه جدا. الرياضه بتحفزني اصلا ان انا اكل اكل صحي غصب عني، حتى تحفزني. فبقيت بستمتع ممتاز. بكل الحاجات دي. بدات بقى اتكيف مع الجو، يعني الجو نفسه سواء حر او شتاء، ابدا اتكيف معاه واعيش اللحظه مع الجو. حلو جدا. ابدا استمتع، ببعد عن الدفايات، ببعد عن المراوح والتكييفات. حلو. يعني دلوقتي اساسا انا بستمتع بالحر وبستمتع بالعرق اللي بيبقى نازل كده. ايه الحلاوه دي؟ ايه الحلاوه دي؟ الله عليك. ايه الحلاوه دي؟ والمعلومات دي عرفتيها بالذات بقى ازاي، او الحاجات دي. جبتيها منين المعلومات دي بتاعت العرق دي واستمتاع لا لا بالعرق؟ ها يا سوسن انت. لا، منك بصراحه. تمام، حلو. طب منك قولي لي، انت بصراحه كده انت بصراحه. كده اتكلمتي على سعي الجسد، سعي النفس عملتي فيه ايه بقى؟ لا بصراحة أنا اشتغلت على نفسي كتير، يعني كنت دايما بحاول يبقى اتصال على ربنا دايما، إن أنا بحاول أستغفر بصراحة من كل البلاوي اللي أنا كنت بعملها بصراحة. حتى لو أنا كنت دايما، لأن أنا يعني بما إن أنا بشتغل وبدرس، لو ما كانش في وقت فاضي كنت طول ما أنا ماشية مثلا، وأنا ماشية في الشارع مع نفسي كده، اللي هو متصلة مع ربنا كده، حتى لو في الخيال. حلو. وانا راكبه في العربيات في اي مكان، الله. المهم ان انا ابقى متصله مع ربنا، مش شرط ان انا اكون قاعده في مكان، حلو. مش ببقى مثبته الموضوع على مكان. فالموضوع ده فرق معايا برضو، اللي هو ايه اتصال مع ايه ربنا اللي خلاكي بس. تصوري صورة قبل وتصوري صورة بعد؟ لان دي حتة انا بالنسبة لي اللي قررت مهمة. اعمل كده مع مع نفسي. الله عليك، معناه انك كنت ناوية فقمتي خدتي ايوه لقطة، فانت معناها انك حاطة نية ان انا في يوم من الايام ده هيروح. ده كان يهمني انك ايوه تقوليها، بس انا هقولها بالنيابة عنك. انك طالما قمتي صورتي قبل وانت حاطة نية نصور بعد، دي لوحدها مهمة جدا في اهم سعي للنفس. كملي. ايوه فهو انا عشان انا نويت، وسبحان الله يعني لما بنوي اعمل حاجه ربنا كان بيبين لي حاجات كتير قوي قدامي. كنت ويعني الجمال اكتر بقى ان ربنا يعني كان بيخليني اخد بالي ان مثلا لما شخص يجي يقول لي كلمه بعرف ان دي رساله على طول يعني. الحمد لله. ده الله من عليك. الجمال، يعني من الجمال بصراحه يعني. الله ال عليك. ال وبعدين الخطوات فعلا المتابعه، انا اساسا يعني يومها وانا بحط الاجابه صدفه، كان اساسا كان تليفوني بايظ وكان بيفصل، وقمت حاطه الاجابه زي ما تيجي. يعني ايه زي ما تيجي تيجي؟ يعني فزت ما فزتش، انا وحظي يعني. يلا قمت قايله يلا بقى اهو. خلاص التليفون انا بايظ خلاص بقى، كان عمال يفصل سبحان وخلاص الله. بايظ خالص. فقمت قايله طب اهو بقى، طب اهو. ربنا يوفقك يا رب. او شفتوا، خليني بقى اتابع بعد ما اخلص معاها. ماشي يا نهى، ربنا يوفقك يا رب ان شاء الله. شدي حيلك، لا لا استحقاقك انا ان شاء الله انا ناويه، للدورة على انا المحك. عارفه والله. لا ان شاء الله انا هحاول اطلعه بسرعه. تمام. ان شاء الله. ان شاء الله ربنا يوفقك ان يا شاء رب. الله في الست او الحد باذن باذن الله، الله ان ربنا شاء يسهل الله، باذن الله. باذن الله ربنا يوفقك يا رب، ربنا يحميك يا رب. ماشي يا يا جميل، رب. والف الف مبروك، ونشوفك في الدورة باذن شكرا الله ان شاء الله. لحضرتك. العفو، مع الف ان سلامة. شاء الله مع السلامه. انا يعني دايما كده اشوفه. هي قالت كذا حاجه، بس هي يمكن لسه صغيره بقى، مش عارفه يعني احنا بالفطره بنكون بنعمل حاجات، بس لما نيجي نصيغها، خلينا اصيغها لكم انا بطريقتي بقى. هي قالت معلومه خطيره جدا: التلفزيون كان بايظ وانا مع ذلك عمال يفصل وعمال كده، بس انا هبعت واللي يحصل يحصل. عارفه يعني ايه؟ انا كده هعمل اللي عليا رغم انه بايظ، ورغم ان انا كده لسه مش عارفه يعني ايه اللي هيتم، بس يلا. بس انا فضلت رغم ان التليفون فيه مشكله، الاداه اللي معايا فيها مشكله، وبالتالي طيب انا يعني بصوا، انا في حاجات كده بحب. طيب عموما يا نهى، قدام الناس كده انا هدبس نفسي على الهوا، ليكي مني تليفون هديه لما تيجي الدوره. يلا خير. انا لازم اقفل بقى اللايف بسرعه عشان ايه. طيب الكرم لما ينح بيلخبط الدنيا وتلاقيهم. المهم، رندا كانت بتقولي ما تردش على الناس بقى على السوشيال ميديا، عشان ايه؟ كل ما ترد على حد ومديله هديه. المهم، طيب نهى ان شاء الله انت معانا على مدمن نجاح باذن الله. شدي حيلك، ربنا يوفقك يا رب. استحقاقك على المحك، انت كده ضامنه ان شاء الله دوره
باذن الله معايا شامله كل التكاليف، بس يلا عشان تاخديها في دبي تشد حيلك وربنا يوفقك ويجعل كل ايامك جنات ونعيم على الدوام. وعاوزكم بقى تتعلموا حاجه مهمه، الله يخليكم. انا قلتها كتير قوي بقى دي في كذا فايل وفي كذا محاضره وكذا مكان، والله ثم والله ثم والله، ودي برضو اكتشاف من عندي شفته بالخبره الحياتيه، وعشان كده انا بحلف بيه، انا متاكد منه، ان اي هدف انت عايزه على الاقل قدامك 7 خطوات في ايديك دلوقتي تعملهم. 7 خطوات الان متاحين حواليك. يعني هديكم مثال، مثلا هل حد فيكم يتخيل ان انا لو حد النهارده مثلا بكره جالي حاجه مستعجله مهمه جدا في امريكا ولا حاجه في اوروبا، لسه هفكر اروح اعمل فيزا؟ ازاي؟ طالما الحاجه متاحه، الفيزا تخلص او مجددها، الثانيه او مجددها، الثالثه، انت في اي وقت جاهز لاقتناص اي فرصه ممكن تحصل. وبالتالي اهو مثال جواز اهو، في حاجه اسمها ان انا دلوقتي ناوي وعندي خطه وعايز افوز وعايز اشارك، وانا اصلا لسه شوف مسابقه من امتى، من لما اعلنا عنها ان بكره في مسابقه وحليناها. طب كنا نقدم الجواز من زمان معايا. وبالتالي مهم قوي ان انا ابدا اشتغل. او بعض الناس بقى استحقاقهم بيبوظ بالتفاصيل الصغيره دي، وهو بيكون مش مدرك ان انا استحقاقي 99%، بس ما احسنتش السعي وفق المتاح، ما اشتغلتش في اللي في ايدي دلوقتي. هعيد الجملة، في ناس كتير في الحياة بيضيعوا حاجات من ايديهم وبيكون استحقاقه 99 او 98%، ومش بيوصل له الشيء عشان ما اهتمش بالتفاصيل دي. زي بالظبط، هديلكم مثال تكنولوجي شرحته زمان، محاضرات كانت زمان بقى مش فاكر هي فين دلوقتي. قلت لما يكون حد بيعمل داونلود، في ناس عندها سرعة انترنت عالية جدا، وجهاز كمبيوتر سريع جدا، وكارت شاشة سريع جدا، وجهاز بروسيسور سريع جدا، والانترنت بالنسبة له رائعة وموجودة ومعاه فلوسها، ولكنه مش شايف النسبة بتاعت الداونلود. انت حملت 20%، 30%، 40%، 50%، 70%. ناس كتير في الحياة عند 90 95 يوم طافي الكمبيوتر، يوم واقف سعي معايا، يعمل غلطة بسيطة يوم طافي الويندوز اللي بتعمل داونلود أصلا، يوم ضغط بالماوس، كان يسيب الماوس يوم داخل ابنه عامل كليك مسح كل اللي هو عامله. طب انت ليه ما بتاخدش بالأسباب البسيطة دي بقى؟ يعني انت عملت سعي واستحقاق واشتغلت في جوانب كتير في تكة، ليه بقى؟ اقول لكم على سر بس ما تتخضوش منه، يلا تسريبه. انا في حد قال لي لايف اللي فات كنت قايل لكم تسريبات مدمن النجاح، قال لي انت سربت من كل الكورسات. فانا شكلي بسرب من كل الكورسات دلوقتي. تسريبه مهمه قوي دي من كورس اختراق المجال الطاقي. تعرف ازاي ان استحقاقك عالي ومعدي 80%، 80 مش بتكلم في 90، 80%، ولسه لك تكات بسيطة على الهدف، لما يبدأ المحيطين بيك يحققوه وتشوفهم قريبين منك وقدامك. يقوم داخل الشيطان ساعتها بقى بسرعة عشان يضرب الاستحقاق، تقعد واشمعنى هم وانا، وتقوم يقوم منسيك كل حاجة ويزعلك ويخنقك ويضايقك عشان تبعد وتبوظ كل اللي انت بتعمله. يعني علامة انك بدأت تشوفه كتير وبدأ يظهر في اللي حواليك انك قربت. وده للأسف للجهل بهذه المعلومة بيوقع ناس كتير وهم مش واخدين بالهم. تخيل بقى، اي معلومة زي كده في ناس ما يعرفوهاش وعايشين حياتهم بقالهم كتير في ألم ومعاناة وبيتألم وبيتوجع. أنا بعمل تمارين الجواز وصحابي اللي اتجوزوا، نعم يا أختي معناه قربتي، لا بيتألموا ويتخنقوا ويحطوا قناعات بقى إن أنا منحوسة وإن أنا ضايعة، نعم، عشان بس غياب معلومة زي دي ممكن تعمل في حياتهم إيه. طيب ناخد إعلان من الإعلانات اللي عملوها فريق المبدعين بتوعنا في الجرافيك لمدمن نجاح، ونرجع بعد الفاصل نكون ريحنا شوية. يا واد يا أحمد، لو عرفت الإدمان ده بيتكون إزاي وعرفت تعكسه، فهذه القوة بدل ما هي تطلع عشان تاخدني للسيء، يا سلام لو قدرت أطلعها تاخدني للإيجابي، تاخدني للصح. وكانت المفاجأة بالنسبة لي إن إدمان أي قيمة
هو إيجابي. لما حولت الموضوع إلى إدمان قيم كانت المفاجأة مذهلة. إن أنا بقى مش هديك معلومة أونلاين تطبقها بنفسك، لا ده أنا هخليك تطبق غصب عنك داخل الدورة. هفرمتك، يعني هفرمتك. أنا معاك أهو لمدة يومين، وكل يوم 8 ساعات هتتفرمت، يعني هتتفرمت. في ناس هتبكي، في ناس هتضحك، في ناس هتصرخ. بص هتتفرمت، يعني هتتفرمت. أوعدكم بقى إحنا بقالنا تقريبا 3 سنين بعيد عن اللايف. فتخيلوا بقى لما ابقى انا راجع كده ودي اول لايف بعد 3 سنين، انتوا متخيلين هعمل ايه في اللي في الدورة دول؟ هنقلب الدنيا ان شاء الله. بصوا بقى، انا دلوقتي بطلع يعني بفتح عشان اجهز المتسابق التاني اللي فاز، فلقيت المسج دي قدامي. المسج بالظبط كده: لو سمحت يا دكتور، حابة اقول تجربتي معاك في اللايف، ده اللي باين منها. فقلت اما افتح ابص ايه تجربتي دي. فتحت لقيت حد باعت لي كده: لو سمحت يا دكتور، حابة اقول تجربتي عشان الناس تستفيد تتحفز، ممكن اطلع معاك في اللايف النهارده؟ وبعدين لسه هقول طب يعني كنت بعتي رقم تليفونك او انت عشان يعني احنا في اللايف، يعني مش هستنى ابعت لك وتقول. لقيتها بسم الله ما شاء الله بعت الرقم فوق قبل الرسالة. فانا بحب الناس اللي بتسعى بجد، ماشي؟ فخليني، هي اكيد بقى طالما انا قلت دلوقتي هي عارفة نفسها. ده رقم في السعودية. خليني اشوف مين هذه المبدعة. هي مسمية نفسها الحياة حلوة، فشكلها واحدة. مفيش راجل بيسمي نفسه الحياة حلوة بصراحة. انا عارف الرجالة بيسموا نفسهم ايه. فانا عشان كده عرفت ان هي واحدة. يلا بسم الله. كلمتك لا تتم حسب الطريقة التي استعملتها. فضلا يا وحشني الراجل ده. الرقم الصحيح وشكرا. Your call cannot be completed as dialed. Please make sure you entered the correct number. مكالمتك. هو انت كاتبه الرقم غلط يا بنت اللذينة، ولاني كنت عايش في السعودية فانا عرفت الغلط ايه. نسيتي تحطي لي 0 قبل ال5. فبقى كده لما تبعتي رقمك لحد دولي تحطي 0 قبل ال5 يا جميل. او انا اصلا لاني عارف رقم السعودية كان ممكن اهو ده استحقاق، اقسم بالله. شفتي بقى؟ ان الرقم انا عارف ايه الغلط فين، لان انا هو رقم طويل. لو اي دولة ثانية ما كنتش هعرف اصلا الفرق بين المفتاح والرقم والبتاع بسم الله. يلا نشوف. ازعل منك كده. مكالمتك لا تتم حسب الطريقة التي استعملتها. كده في حاجة في الرقم. تأكد من الرقم كده الصحيح. استحقاق بقى. وشكراً. ابعتي الرقم صح. Cannot be completed as dialed. Please make sure you entered the correct number. مكالمتك لا تتم حسب الطريقة التي استعملتها. فضلا تأكد من الرقم الصحيح. طيب بتبعت اهي. سبحان الله. طب يلا نجرب تاني. 5. امال في ايه؟ ماشي. اهو حظك. الو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. يا اهلا استاذتنا الغالية، يا اهلا بيكي. اخبارك ايه؟ تمام. انا بحب الناس المبدعة والله. شفتي بقى؟ عرفيني بنفسك كده الاول سريعا. اسم حضرتك ايه وعندك كام سنة انا علا من السعودية، فلسطينية. انا مقيمة بالسعودية صراحة يعني. فلسطيني؟ انا سلام. تلبكت كثير يا من سلام. فلسطين. مقيمة بالسعودية. احلى ناس واحسن ناس، ربنا يبارك فيك يا رب. تفضلي. تسلم دكتور. ايه الحكايه بقى؟ ايه القصه اللي عايز تبعتيها؟ قولي لي. ولو ما طلعتش قصه حلوه هخنقك، ماشي؟ انا عملت لك فيلم على الهوا، انا ما اعرفش لسه الموضوع ايه. على فكرة يعني الناس كلها مستني اني انا اروح من النجاح، فانا يعني لسه بسعى ان شاء الله يا رب خير. الناس مستنيه يعني انت عامله فيلم في العيله ولا ايه؟ انا لا، الناس اللي على الانستغرام عندي متابعين. انت عندك متابعين؟ معلش من حضرتك يعني. يعني انت عندك ناس متابعينك، يعني انت بتعملي حاجات على النت وكده، منزله كونتنت وكده يعني؟ يعني عندي محتوى
كتير لسه في اه البداية، بس انتوا عندك كام حد بس من يعني المتابعين؟ عندي انا فشهر تقريبا عددهم قد ادخل ان ايه؟ شاء الله راح 7000 تقريبا. ممتاز، يلا شدي حيلك، ربنا يوفقك يا مم. رب ان شاء الله. آه، طب قولي لي، تسلم تسلم. ايه طيب تمام. القصه والتجربه اللي عايز تبعتيها؟ انا هلا اول شيء انا صراحه اول ما يعني قلت اعلان من اول شيء قلت اعلان اللغز الاول. حلو. فانا كنت كثير متعلقه اني احل اللغز، وكنت دائما خلص اني يعني كنت شايفه انه استغفر الله العظيم يا رب انه فوزي بالدوره انه اله هو اللي بيوصلني للدوره. ممتاز. يعني كنت شايفه عن جد ان بعض الناس بيتعلق بان مثلا الفوز ده هو اللي هيفوزني، او ده يبقى كانه كده بقى بالضبط. بيشرك بيه مع الله. الله عليك، حلو قوي، ممتاز. بالضبط. فانا لما كنت عامله هيك صراحه يعني كنت اهملت كل شيء في حياتي وبس ركزت مع اللغز وبدات احله. ايوه. فطبعا حليت وبعدين حليت وطلع الجواب غلط في انا يعني حتى اخذت سكرين شوت وحليت كل شيء صح ما عدا اسم الدوره ما شفته. فطلع جوابي غلط. تمام. قلت خلص انا بدي اسال. بعدين طبعا بكيت وانهارت وكل شيء، ليش خلص الدوره راحت علي. فهيك بلحظه سبحان الله شيء هيك ما بعرف زي الهام من عند ربنا. قلت معقول يعني انه انا بس بدي افوز والفوز هو اللي بتوديني؟ لا، انا بدي اروح من غير ما افوز. انا ربي معاي ومع الله كل شيء ممكن وانا بدي اروح. طب حلو، استني بس هنا الاول، معلش. انا بس هقف عند حته الاول، بكيت وانهارت. شوف التعلق بيعمل ايه لما يكون حد متعلق بشيء، بيقوم فجأة واخد له وجع رهيب جدا بيخليه يعيش ألم. عشان كده دايما بقول للناس مقدار ألمك من مقدار رفضك وتعلقك، لأن على فكرة الرفض والتعلق هما وشين لعملة واحدة. طب كملي. صح. كتير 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 اتألم. فقلتي مش مهم اللغز، أنا هروح يعني هروح. الله عليكي. بالضبط. فقلت بدي اروح يعني اروح. وعلى فكرة انا عندي معطلات كان كتير، بس انا قلت لا، مع الله كل شيء ممكن، واي معطل كان يجي في بالي راح انسفه. حلو. بدأت اسعى قلت خلص. فبدأت اسعى قلت طب ما اشوف يعني شوف في الفنادق اللي في دبي، اشوف كذا كذا. بدأت اسعى بالمتاح اللي عندي اونلاين. حلو. فاللي صار قلت خلص، حتى انا عملت ستوري عندي وقلت خلص انا راح اروح على الدورة، مع انه انا ما عنديش مادي يعني ما عنديش فلوس. فقلت خلص بدي اروح على الدورة ومع الله كل شيء ممكن. فسبحان الله حاجة من الاشخاص المتابعين لإلي بقول لي انه انا بدي اعطيك هدية بعد ما اخذ مني تفاصيل، وقال لي انا بدي ادفع لك حق الفندق. ايوه. هو 800 ريال سعودي. تمام. ايوه. انا تفاجأت، انا صراحة انصدمت وقتها وقلت معقول لهالدرجة بهالسهولة هاي. فشديت حيلي اكثر وبدات اني اشتغل اكثر وانه كيف بدي اجمع باقي المبلغ وكذا وكذا. التريك اللي وقعت فيه هون انا هاي التجربه اللي او هاي النقطه اللي عن جد حابه اوصلها للكل، انه لما انا حصلت على مبلغ طيب ما كان هدفي انه اشكر لله على المبلغ اللي اخذته. لا، كنت دائما اشوف الناقص. من بعد ما اخذت 800 ريال كنت دائما اشوف الناقص. يا رب انا لسه بقيلي كثير، لسه بقيلي تذاكر طيران، لسه الكورس نفسه لسه يعني 2800 درهم، لسه في كثير اشياء ناقصه. فركزت على اللي ناقص للاسف يعني. وانا بعتبر هذا من الكفر يعني. ان انا بلشت كفر النعمه يعني. بس خليكي دقيقه عشان ما حدش يمسك عليكي كلمه. الله يخليكي، كفر النعمه. الواحد بقى دلوقتي استاذ في الناس اللي بيمسكوا له الكلمات. كملي. فاللي صار انه انا بدات اضخم المبلغ اللي ناقص، والمبلغ اللي موجود عندي اللي هو رزق من عند ربنا مش شايفته. ما استمتعتيش بيه، ما شكرتيش عليه، ما احسنتيش الشكر. حلو، كملي. أيوة. شوقتيني اعرف بقيه التفاصيل. كملي. تمام. فشو اللي صار انه من كثر ما ضخمت الجزء الناقص، فحسيت فعلا انه الواحد لما يعمل زوم مثلا على في ورقه بيضاء وفي نقطه سوداء، وانا عملت زوم على النقطه السوداء ومش شايفه الا هي، هذا بالضبط اللي انا قصدي عليه، انه كفر النعمه اني انا مش شايفه ال 80، مش شايفه المبلغ اللي عندي ابدا. فاللي صار معي ظرف وخسرت 500 من ال 800.
وايه؟ خسرت 500 من ال 800. خسرتي 500؟ صرفتي، حصل لك ظرف معرقل، صرفتي 500 من ال 800. ايوه بالضبط. فاللي صار انه يعني وقتها انه يعني حاولت اني نوعا ما، طب ليش، طب ايش القصه هون، ما انهرت، بس نفس الوقت شو اللي صار، يعني حسيت حالي اني انا مش يعني، طب ليش، طب انا عم بسعى وانا عم بعمل وانا عم بسوي، ليش خسرت؟ ف هذا يعني هاي النقطة كتير أنا بصراحة يعني هي هاي النقطة الأساسية اللي أنا بدي انا كده فهمت. يعني انت حاسه ان انت عملتي غلطه كبيره، فكان نيتك ان انت تطلعي توضحي للناس حجم الغلطه اللي انت عملتيها دي، ان انت لما ربنا يسر لك جزء لم تنتبهي للجزء اللي جه وما احسنتيش الشكر، وفضلتي مركزه على الناقص، فراح مبوظ لك من اللي عندك. يا بنت الذين ما شاء الله عليك. بالضبط. بالضبط. وكمان في نقطة مهمة يعني حابة أقولها، إنه أنا من لما بدأت أحط هدف كبير، أنا بالنسبة لي إنه سفري، إنه هذا الهدف بالنسبة لي كتير كبير. فلما أنا بدأت أحط هدف كبير وبدأت تيجي لي معرقلات وبدأت أنسفها وأقول مع الله كل شيء ممكن، وأنا أكسر كل المعرقلات اللي بتيجي بطريقي، اكتسبت مهارات، اكتسبت شغلات هيك، حتى نفسيا أنا بذلت كمية جهد نفسي وجهد عقلي أنا بعمري بحياتي ما بذلته. وحسيت كمان فتحت لي فرص كتير، يعني ممكن هلا انا لحد هلا صراحه لسه في معطلات لسه ما وصلتني للكورس، بس اللي انا مؤمنه فيه انه ان شاء الله بالمره الجايه لما انا اجي اسعى للكورس رح يكون اسهل بكتير، رح يكون اسهل بكتير، لانه خلص في كثير معطلات خلص يعني نسفتها. انا اسمحي لي اقول لك ان انا كده انا بس متفاجئ من فايده، يعني انا يعني انت عملتيه حاجه ايجابيه بصراحه رائعه، ان الواحد دايما متعود ان هو لما بيطلع حد معاه لايف بيطلعه عشان يحكي قصه نجاح، وان هو عمل نجاحات وحقق حاجات ايجابيه. لكن انت فاجئتيني ان انت عاوزه تطلعي لايف علشان تحكي خطأ انت عملتيه واكتشفتيه ممكن يكون في ناس بيقعوا فيه كتير، والخطأ ده ادى الى ان نتيجه ايجابيه تيجي ثم يتسحب منها جزء كمان. فنيتك انك تفيدي الناس. يا بنت الذين والله انا عجبني الحاله، معلش يعني بجد والله ربنا يحميكي يا رب. انت عندك كام سنه الاول؟ 36. 36 سنه. متزوجه ولا مش متزوجه؟ متزوجه وعندي ولاد. وعندك ولاد. هتعرفي بسهوله تيجي الكورس ولا هتبقى صعبه عليهم؟ لا ان شاء الله بقدر اجي اذا في. خلاص انت معزومه على الكورس يا ستي، هديه مني ليكي. يعني ربنا يبارك فيك يا رب. عجبني السعي بتاعك، وعجبني نيتك الصادقه في انك تفيدي الناس. وانا هعلق بعد ما اخلص معاكي المكالمه، بس الكورس هديه مني ليكي. هخلي الشباب يتواصلوا معاكي ان شاء الله وينسقوا معاكي باذن الله. ربنا يحميكي ويبارك فيك يا رب. العفو. مع السلامه. شكرا. يا بنت الذين امنوا. وانا بقول بقى قصه نجاح، قلت يلا اما اطلع ما اشوف عامله ايه دي. استني كده اشوف هي كاتبه ايه. انا ايه اللي خلاني، سبحان الله. لو سمحت يا دكتور، حابة أقول تجربتي عشان الناس انا شفتها قصة نجاح. شوف العقل بقى، لسه بتكلم على دماغك بتشوف ايه. انا متبرمج عندي ان العقل لما حد يبعت لي يقول لي انا عايزة الناس تسمع تجربتي وعشان يتحفزوا ان هو ناجح. يا بنت الذين الله عليك. فلسطين دي بتطلع روائع. ربنا يحميك ويبارك فيك يا رب. طيب خليني بسم الله الرحمن الرحيم. انا قلت امين تاني كده. الناس اللي فازوا احنا اخدنا نورة خلاص. طيب نورس بسم الله الرحمن الرحيم. الو ورحمة الله وبركاته. استاذة نورس، يا اهلا بيكي.
اولا الف مبروك عليكي، فزتي معانا بمقعد الله يبارك. في دورة مدمن نجاح، متحملين تكلفة التذاكر والفيزا والسفر ان شاء الله. انت الاول منين؟ انا من العراق. من العراق، احسن ناس، ربنا يبارك فيك يا رب. احكي لي عملتي ايه في اللغز، حليتيه ازاي؟ الله يخليك، شكرا. قولي لي عندك كام سنة الاول؟ والله انا 31 سنة. 31 سنة. يلا قولي لي عملتي ايه، حليتي الكورس ازاي؟ نعم. انا قبل ما حضرتك تطلع اللغز انا كنت قاعدة قبل 4 ساعات من النوم، لاني كنت منتظرته، لانه انا حسيت انه خلاص يعني الفرص صارت كلش قليلة قدامي. قلت يا رب انه هاي اخر فرصة، اخر محاولة الي. فقبل 4 ساعات انا كنت قاعدة صاحية من النوم لاني يعني منتظرته. فلما حضرتك طلعته انا مباشرة اخذت صورة إله وقعدت احل يعني على الموبايل مالتي، يعني صورته ممتاز. وبديت احل حلو. وطلعت الحمد لله يعني بعد ساعة الحمد لله. تقريبا. بعد ساعة تقريبا ولا ساعة وشوية؟ ساعة وشوية، لاني انا حبيت اتأكد يعني من الحل. ممتاز، حلو جدا، ربنا يحميك يا رب. طيب سؤال مهم، انت خدتي كورسات معانا في الأكاديمية قبل كده؟ اي نعم، ماخذ 3 كورسات. اول 3 مستويات. اللي هو قوة كلمة وتفكير، تطبيقات الجذب، واختراق المجال الطاقي، صح كده؟ اي نعم. الله عليكي. واخبار الدنيا في حياتك عاملة ايه؟ ايه النتائج اللي حاصلة في حياتك؟ والله بالبداية يعني هي النتائج كل زينة ما شاء الله، يعني بين قبل وهسه. بس يعني صارت عندي لخبطة كلش قوية لخبطة صارت عندي بحياتي، وخسرت هواي أمور، وصحتي الجسدية يعني اتلخبطت، وصرت مريضة ودخل مستشفى. بس شوي بدأت تتحسن، لا استني، بالخطوات. استني، يعني انت اخدتي كورسات وطبقتي وحصل تحسن، وبعدين بدأت تتلخبط وبقيتي مريضة دخلتي المستشفى، صح كده؟ انا فاهم صح؟ صح. ده انا هموتك. عارفة ليه حصل كده؟ تطبيقي غلط؟ لا مش تطبيق، مفيش حاجة اسمها تطبيق غلط. انا هقول لك انا ايه اللي بيحصل، وقولي لو انا غلطان، ماشي؟ وكويس قوي ان الناس بتسمعنا في الحته دي. طيب. النهارده اللايف اصلا جايب ما فيش حاجه بيرفكت فيه، اهو انت ممكن تكون كده اللي بتسمعني، حلو قوي يعني، ما شاء الله. طيب اهو شوفي يا بنتي، انت ممكن تكوني فايزه عشان الناس يسمعوا المكالمه دي، ما شاء الله عليكي. طب اسمعيني بقى، إن شاء الله. ده بيلاحظ على بعض الناس، ودي حته خطيره جدا، وانا عندي ليها اسم يخض، بس انا هقوله من باب الوعي والمعرفه. حلو كده؟ نورس. اولا احييك على اسمك حلو وعاجبني يعني، نورس. ده اسمك الحقيقي ولا انت اللي مختاراه كده؟ اسمي الحقيقي. اسمي بالجواز يختلف، بس يعني هذا الاسم مو صغير يعني لا احد يقول لا ما حد يعرفني يعني، بس بالجنسية اسم ثاني. يعني انت عندك اسم في الجواز مختلف، وده الاسم الدارج اللي كله بيناديلك بيه. ممتاز. ده مين اللي اختارك الاسم؟ مين اختارك الاسم الحلو ده؟ عمتي. طيب ادعي لها بقى واشكريها. طيب ركزي معايا عشان دي حته مهمه قوي. انا هقول لك حاجات ممكن تكوني انت عملتيها وقولي لي دي انا عملتها او لا ما عملتش دي، ماشي كده؟ في الغالب لما حد بيكون بيسمع في مجال الوعي جديد ودخل بقى يشوف ان في كورسات ممكن حد ما يطبقها تبقى حياته كويسه وتبقى ناجحه والكلام ده، بيدخل متحمس جدا وبيجري بقوه، بيكون بيطبق بصدق وبياخد المعلومه وعمال يطبقها. بس ركزوا معايا، بيكون اللي مالي عقله ومالي صورته من جوه. انا قلت هعلق على مكالمة الاخت قبل كده، نسيت حاجة هقولها بعد دي. نسيت. طيب لما الصورة تملى عقله، بيكون شايف الاحلام والاهداف والحاجات اللي عايز يحققها. حلو. وشايف انا فين وعاوز اوصل لايه، صح ولا غلط؟ بيبدأ يتحرك لغاية لما يبدأ يحقق حاجات، ويحقق حاجات جميلة، ويحقق حاجات رائعة، فيبدأ ينبسط وينسى ان انا جاي الارض عشان رسالة، فينشغل بالاهداف اللي اتحققت والنتائج اللي اتحققت عن الرسالة، فيستحق سحبها منه بسرعة. ده اللي حصل؟ صح. طيب حاجة كمان تاني، بعض الناس لما بيحقق نتائج حلوة بيفرح
وبيحسنا كده زي الفل، وما بيقعدش يشتغل على نفسه المزيد من التزكية، فبيقف عند ليفل معين يقوم الكيرف نازل تاني. صح؟ انا كده خدتها بعيد عن الاله، كده خدتها من منظور 1+1=2، ان انا كنت شغال بطبق بجد، وبعدين بدات احقق حاجات، انبسطت فرحت، نسيت بقى التطبيق وبقيت حتى ناسي الكورسات فيها ايه، بس انا في حاجات معينه عمال بقى مستمتع بقى، ما اقعدش عامل الخطه زي زمان، ما اقعدش بحط التدرج زي زمان، ما اقعدش عارف عايز اروح فين تاني، يقوم الكيرف يبدا ينزل. صح؟ صحيح. طيب هفرمتك لما تيجي الدوره ان شاء الله يا نورس. دكتور يعني احمد، قولي لي. انا صارت عندي اخطاء، انا عرفت الاخطاء اللي صارت عندي. طب رجعتي يعني تعيدي الدورات تاني ولا لا؟ رجعت عدتها. انا لما حضرتك طلعت اعلان على دوره مدمن نجاح، اول شيء شفت اني انا لازم احضر هذا الكورس، انا راح احضره بكل طريقه ممكنه، انا راح احضر. فاللي سويته اني جربت كل الطرق، بحيث انا كان عندي مال كله خسرته، دخلت المشروع خسرته، صحتي تدهورت، فقلت يا رب انا شنو الاخطاء اللي قاعده تصير عندي. رجعت سويت خطه اللي هي ما افعله ما يفعله ربي، اللي حضرتك كنت مسويها قبل الساعه، فبديت سويت الخطة على هذا الأساس، شنو اللي أنا لازم أسويه. الله عليك يا بنت اكتشفت الذين. إن عندي خطأ، وخطأ كلش عظيم، خطأ عظيم أنا دائما أسويه وأنا ما منتبهة. أنا عندي الدعاء هذا على طول أنا أكرره، رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. أول كلمة رب اغفر لي. طيب أنا نهائي ما أستغفر لأني أشوف نفسي على الطريق الصحيح، أنا ماشية صح، يعني أطبق الكورسات صح، أبتعد عن الغيبة، أبتعد عن كل شيء، أنا أشوف نفسي صح. يعني انت وقعتي في اللي انا مسميه في دورة اختراق المجال الطاقي ايجو نمبر 2، حطيتي حكم ايجابي انك زي الفل. مع الأسف. طيب اولا خليني اقول لك حاجه مهمه قوي، طيب. حلو قوي اللي انت بتحكيه ده، كويس قوي ان ده على الهوا الناس يسمعوه. لما الواحد يصل لمرحله ان انا بقيت كويس وان انا زي الفل ما بغلطش لدرجه نوقف استغفار، يقوم الرزق والحاجات اللي عنده بتتسحب، اللي هو ده انت كده عملت مشكله كبيره جدا مع ربنا، يقوم الحاجات تتسحب من عندك بقوه. ده انت حتى انت طالما عملت كده يبقى اكيد وقفتي الشكر، انت مش واخده بالك ان انا ابدا اشكر ربنا على النعمه، فعدم شكر النعمه وكفر النعمه بيبعدها معايا كده. بس خلي بالك بقى لما انت ادركتي وبداتي تحسي بالخطا وتعترفي بيه، من اول الاشارات اللي ربنا بيقول لك بيها انت ماسكه التراك صح، اديكي فزتي بالكورس والحمد لله. كملي بقى. وهقول لك معلومه تانية خطيره يا رب اسمعوها مني، ركزوا معايا. اي مبلغ انت قلتيه دخلتي كذا مشروع وخسرتي، احنا للاسف بنسمي الموضوع ده خساره، وده يمكن قلتها مره في حلقه من حلقه او في لايف من اللايفات، بس ما نزلش على النت. خليني اقوله بقى دلوقتي يلا بالمره طالما موجود اونلاين اهو. ركزوا معايا بالله عليكم. احنا ربنا قالنا في القرآن ومن كل شيء خلقنا زوجين، ذكر وأنثى، خير وشر، ليل نهار، سخن بارد، معايا؟ فأنا ليه لما فلوس تخرج مني هي شيء اهو، ليه أنا بسميها خسارة؟ طب ما أنا ممكن أبص إن ده مبلغ أنا أنفقته في سبيل معلومة اتعلمتها وخدت درس قوي، خبطة قوية هتعلمني درس كبير في الحياة، فيا رب الرقم ده أنا أنفقته في سبيلك، وفي سبيل إن أعرف معلومة نبهتني الخطأ كبير هتعدل لي الفترة الجاية من حياتي. فهيبدأ وعي يتغير من إن أنا خسران إلى إن أنا واحد بيدفع المبلغ ده في معلومة واحدة، فيتحول من فقر إلى غنى. رقم 2 هيدخلني في استحقاق مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. فلما تشوفي ده انفاق في سبيل الله وتتعاملي بالنية دي، والله لا هيجيلك أضعاف إن شاء الله يا نورس. صحيح. شدي حيلك وحييكي، المكالمات النهاردة ملهمة. قوليلي اتفضلي. أنا قبل 44
ثاني يوم لما حضرتك سويت الإعلان أنا كتبت ورقة وحطيتها على ضوء مال سريري، بحيث كل ما أنام أول ما أصحى أنا دائما أشوف الورقة وأقرأها. أنا كنت كاتبة إن أنا واحدة من مشتركات مدن النجاح وأنا راح أحضر وحضوري راح يكون استثناء ومميز. هذه الورقة أنا نسقتها وحطيتها بحيث كل يوم أنا أشوفها. فأنا عملت خطة على هذا الأساس، وخطتي كانت الاستغفار والتزكية، صوم مع صيام وكسر التعلق. يعني تقريبا تابعت كل الكورسات، رجعت من والله جديد ربنا يبارك فيك يا والمصاحف رب. واللي بعد اليوتيوب كله الله عليك، ربنا يحميك يا رب والله. بحيث أنا حسيت كملي. بحيث أنا حسيت نفسي نفسي طلعت قدام، يعني التخلية قبل التحلية سويتهم كلهن لحد اليوم. أنا الصبح أول ما صحيت الصبح قلت نورس أنت أكثر شيء مهم أنت كاتبته وما تطبقي هو نشف التعلق. أنا جدا متعلقة بحيث أنا أصحى وأنام أنا أبكي على هذا الموضوع. أنا لازم أسجل اتقربت، بعت من ملابسي، بعت من مستحضرات تجميل، عرضت موبايلي للبيع، ما خليت أحد، ما تواصلت وياه، الكل ما قدر يساعدني. فأنا لما صحيت اليوم الصبح قلت نورس خلاص بالنسبة هذا التعلق رب العالمين موجود، يعني المعلومات هي من رب العالمين، الله عز وجل راح يهيئ لي الظروف والأشخاص اللي راح يساعدوني. فأول شيء سويته أنا مزقت الورقة اللي أنا كاتبتها وقلت راح أحط نص ساعة خلاص أفرغ كل شيء وأتوكل على رب العالمين، هو راح يهيئ لي طريق الصح إن شاء الله. فلما هدأت واسترخيت والحمد لله حضرتك يعني تواصلوا وياي والحمد لله. يا أنا. طيب خليني أقول حاجة بقى، اعتراف أمام الملأ. قد يفاجئك ويفاجئ كل الجميع، ولكنه درس ليا في الحياة من ربنا سبحانه وتعالى. أنا مخلي جسمي دلوقتي أقسم بالله ما أشعر يعني. هعترف اعتراف. اللايف اللي فات والله قوانين الاستحقاق دي أقسم بالله كل اللي بيحصل ده إشارة من ربنا، اللي بيستحق. اللايف اللي فات وانا بختار الناس اخترت بسرعة الاسماء وفق القرعة، وبعت لهم ان هم فازوا. ولكن في حد بعت له وقبل اللايف ما كان نطلع لقيته متأخر ما ردش عليا، قمت بعت لحد تاني، مختار بسرعة حد تاني وبعت له علشان ناخده. انا كنا عايزين نبعت ونخلص الاوراق بتاعتهم والحاجات كلها ونكلم الفندق عشان كان في تفاصيل كده. فقلت خلاص هو انا يعني انا بعت له وما ردش، خلاص اوكي يلا خليني كده ايه. قمت مسجل اسمه في ورقة، قلت خلاص خليني اشوف كده ايه اتلكك له في اي حاجة تانية، اعتذار مني بعدين اتلكك في اي حاجة وهدي له هدية. بس انا مش هينفع اخليه يحضر الكورس المرة دي. قمت كاتب اسمه عندي في ورقة وخلاص، وقمت ماسح الرسائل من الانستجرام. وبعدين النهاردة وانا بطلع الناس الاسامي اللي فازوا، قمت مختار الاسامي اللي فازوا، فيطلع اللي فاز تاني انا مختار 3 من وسط يعني تقريبا 10,000 او 15,000 او 12,000 حد مشارك. متخيلين على ايه؟ انا مختار 3. يقوم طالع لي الشخص ده تاني النهاردة، والشخص ده هو انت يا نورس. وانا اول مرة اقول المعلومة دي قدامك والله يا ربي. سبحان الله سبحان الله. والله أنا حسيت يعني ربنا يبارك فيك يا بنتي ويحميك يا رب. ربنا يبارك فيك ويحميك يا رب، وشدي حيلك وانطلقي. ويعني انا هقول لكم حاجه كمان، ان انا يعني خليني بقى اخلص معاكي. حاضر، ربنا يوفقك يا رب. الشباب هيتواصلوا معاكي عشان الفيزا بتاعتك وبقيه الاجراءات ان شاء الله، واراكي في مدمن نجاح باذن الله. ربنا يبارك فيك ويحميكي وينفع بيكي دايما على الدوام ان شاء الله. يلا مع السلامه. عايز اقول لكم ان ده خلاني كمان النهارده انا باعت لحد ولسه ما ردش لغايه دلوقتي. ف يعني قلت خلاص طالما ده حصل مع نورس انا اتعلمت من الدرس اللي حصل، ان حتى لو حد فاز وحتى لو ما ردش علينا قبل اللايف انا هخليه منتظر لغايه لما نكلمه باذن الله. فانا في حد تاني فاز، بسم الله الرحمن الرحيم اهي ردت اهي. طيب حلو، ده رقم ايه ده؟
ولا رقم ايه؟ ردت روز، اطلع بنت روز. طيب هو حد فاز والله العظيم قبل اللايف ما كان معانا رقمه، بس قلت خلاص هيفضل فايز، وكنت حالي ان ما وصلناش رقمه وهنجيبه. دلوقتي لقيته باعت رقم. اقسم بالله الواحد بيشوف من الاستحقاق عجايب كل يوم، والله العظيم بجد دي ايات من ربنا سبحانه وتعالى. بسم الله. ده رقم بحر. انت لسه جاي تفوق دلوقتي؟ ما انا اتصلت برقمين قبل كده حبيبي. صباح الفل، كان نايم وصحي. ده رقم بحريني ده 973. الو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام يا هلا. ألوه وشووه وأكلوه وهضموه كمان. أخبارك إيه يا ستنا الغالية؟ لا اسمعيني من التليفون، لأن هتلاقي بيجيلك على اللايف متأخر. اسمعيني من التليفون، تحس إحنا بقينا قنوات فضائية دلوقتي. ركزي معايا في التليفون. طيب أولا ألف مبروك، أنت اتأخرتي علينا بس كويس إنك رديتي دلوقتي الحمد لله، علشان الناس يعني يسمعوا صوتك. قولي لي الأول، أنت حضرتك عندك كام سنة؟ منين؟ أنا من البحرين. من البحرين. 39 سنة. 39 سنة. ألف مبروك عليكي، فزتي معانا بدورة مدمن نجاح شاملة تذاكر الطيران والفيزا بإذن الله والإقامة. وألف مبروك. احكي لي عملتي إيه في اللغز في مدمن نجاح، في اللغز بتاع الميز المتاهة. أول شيء الله يبارك في حياتك، وشكرا شكرا شكرا. أنا طبعا متابعة فيديوهاتك صار لي فترة طويلة، وحاسة أن أنا قاعدة أكتشف أشياء وايد ما كنت أعرفها. فصممت هالمرة، آخر مرة المسابقة ما اشتركت فيها لأني كنت شوي مشغولة، بس هالمرة قلت لا خليني أخذ لي وقت، ودشيت الحجرة واشتغلت على اللغز وحطيت ورقة، وبعدين حطيت الجواب، وتفاجأت الحين توني راجعة من الدوام يعني أنا حصلت مسج من عندك إن أنا أفوز. الحمد لله. ألف مبروك. ربنا يبارك فيك يا رب ويحميك يا رب، ويجعل كل الله. أيامك جنة ونعيم على الدوام يا رب إن شاء الله. قولي لي أخدتي كورسات في الأكاديمية ولا بس شفتي فيديوهات أونلاين؟ لا لحد الآن كان عندي ظروف صعبة، ما قدرت إن أنا أخذ الكورسات، وهاي اللي خلاني إن أنا أسوي المسابقة. طيب ودي إن أنا أشترك. هقول لك حاجة بقى، أخذ الكورسات. ربنا يوفقك يا رب. هو يعني ابدأي طبقي المتاح قدامك دلوقتي، بس معلومة بسيطة كده، تسريبة كده من دورة من دورة قوة كلمة وتفكير، أول كورس في الأكاديمية. أول صنم عقلي بتكلم فيه مع الناس بيعرقلهم في حياتهم هو إن أنا أقول صعب. هقول بس معلومة، معلش ما بغض النظر. لا معلش مش عايزك تجاوبي دلوقتي، بس انا بعلق على كلمة صعب اللي طلعت من اللاوعي جواكي. معايا؟ لما انت تشوفيه صعب في اللاوعي معناها متسجلة جوه، لكن لو جيت تفكري هتقولي لا مش صعب، بس هو متسجل جوه صعب، طلعت من غير ما تاخدي بالك معناها متسجلة جوه. فاللي انا بشوفه صعب ده يعتبر كأنه صنم، كأني من جوه بحط معرقل ان ربنا مش هيقدر يساعدني اصل ظروفي صعبة. فانتبهوا من الحته اللي خليكم، وانا بتكلم فيه بالتفصيل بقى في كورس ازاي تفككوا وتنسفوا وتنسف الصنم ده. بنتكلم في اصنام كتير من اللي بتعرقل حياه الناس في التفكير، لان الاصنام هي حقيقه اصنام العقل، مش زي ما الموروث صورها لنا ان هي شويه تماثيل بره ولا الكلام ده، هي حاجات من جوه في العقل. ده لا يمنع ان في تماثيل، بس انا بتكلم على انه بينشأ جوه الاول، ثم يجعلهم يحولوه بقى لتمثال، يحولوه لحجه، يحولوه لظرف، بس بينشأ في العقل اولا قبل ان يتجسد في الخارج. فربنا يوفقك يا رب. انت طبقتي اللي عليكي وعملتي النهارده فاستحقيتي دورة مدمن نجاح. كملي بقى بإذن الرحمن وطبقي لما تحضري الدورة بإذن الله، يعني تجني ثمار أروع وأروع إن شاء الله بإذن الله. شكرا جزيلا، وأراكي بألف خير في الدورة، واستعدي مدمن نجاح. عاوز الحماس بس دلوقتي خليه 50% ونوصله مليون في الدورة إن شاء الله بإذن الله. إن شاء الله. يلا. السلام عليكم، مع ألف سلامة. هذا كلام رائع. طيب أنا كنت قلت على الأخت الحياة حلوة، نسيت أسألها اسمها إيه، علا تقريبا. علا، ثانية واحدة أتأكد. بسم الله معلش بقى لو يا علا أنا آسف. علا
مش قصدي والله، بس انا ما خدتش بالي من اسمك. علا، ربنا يجعلك دايما كده الى العلا على طول. بص، انا هي قالت معلومه مهمه قوي، ان وده بيحصل لناس كتير جدا، وركزوا فيها بدقه، وهي احد الاعيب الشيطان. ادعوا لي بس كده ان انا اخلص البرنامج بتاع الشيطان في رمضان ده. انا يعني لسه انتوا عارفين برجع بعد الفتره اللي كنت زحمت فيها نفسي، ففي لسه حاجات متراكمه عمال احلها تدريجيا. الحمد لله قطعت اشواط رائعه فيها اشواط سريعه وفيها اشواط لسه متاخره شويه، بس انا شغال في المتعلق او اللي كان متاخر. ف الرؤيه بالنسبه لي كده ان انا شكلي مش هلحق اعمله على رمضان، او لو عملته هينزل مع 15 رمضان مش في اول رمضان. في برنامج ناوي اعمله ان شاء الله بالتفصيل. الشيطان بيلعب مع الناس ازاي عقليا عشان يخلي حياتهم جحيم ويخليهم عايشين الفقر. وهقول جملة يا رب كل حد يسمعها مني بوعي، من غير ايجو، من غير حمية جاهلية، معلش عشان خاطري، من غير كبر. شوفها بصدق من واحد عاش الفقر وعاش الألم وعاش المعاناة، والجملة دي هي اللي خرجته من كل ده. لما أدركت إن كوني فقير ده ربنا هيحاسبني عليه، وهتحاسب يوم القيامة على فقري، وربنا هيسألني أنا منزل لك كتاب، الكتاب ده قايل لك فيه فمن تبع هدايا فلا يضل ولا يشقى. كنت عايش في الشقاء ليه؟ أوهموك كذب إن ربنا هيكتبك في بطن أمك شقي إزاي وأنا قايل لك في الكتاب. هتصدق اللي في الكتاب ولا هتكذب ما في الكتاب وتصدق أكاذيب منسوبة زورا لرسول الله؟ كاتب لك في الكتاب ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا. ليه ما تفتحش عليك بركات؟ ولا صدقت الأكاذيب إن الفقراء دول كويسين والفقراء دول رائعين والفقراء دول هم أول حد هيخش الجنة، والأكاذيب اللي الشيطان نسجها ونسبت زورا لرسول الله عشان تدمر فساعتها اتصدمت كذا صدمة. أول صدمة، إيه ده؟ هو ينفع أكاذيب نسبت زورا لرسول الله تكون عدت من الأئمة من غير ما ياخدوا بالهم؟ ما بشر ممكن يغلط. إمام اجتهد وقعد ينقي في الأحاديث وقال لنا ده من اجتهاده اللي هو الصح، ممكن يكون عدى منه حاجات تانية، ما هو بشر. طب أنا هتبين إزاي من كتاب ربي اللي معدي ده لو مخالف لكتاب ربي إكس وانت حاطط رجل على رجل؟ وساعتها انتبهت إن كوني عندي فقر وعندي معاناة وعندي ديون ده من الشيطان. مستحيل كذبا أكذب على ربنا وأقول إن ده من ربنا وربنا اللي كاتب لي كده. ساعتها اكتشفت إن أنا وقعت في حاجة حرام ربنا محرمها، إن أنا كبر مقتا عند الله أن تقول يا ربي بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. فأنا عمال أقول على ربنا اللي أنا معرفوش، وأنا شفت ربنا وقال لي يا أحمد أنا كاتب لك فقير؟ ولا ده جزاء حاجات أنا عاملها؟ فبدأت أعيد حساباتي تاني، ده جزاء اللي أنا عامله. أمال إيه بقى هو اللي ربنا كاتبه لي؟ ده كذب. فبدأت أكسر كل الأصنام اللي في عقلي دي لما اكتشفت إن أنا هقف قدام ربنا يوم القيامة وهيحاسبني أنت كنت فقير ليه؟ ودي كانت من أكبر أسباب نقلات في حياتي من فضل الله. وساعتها إن ربنا حتى قال ومن أظلم في القرآن، ومن أظلم من الظلام والظلم الشديد ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته، اللي بيعملوها المتبعين الموروث من غير ما يتبينوا. فلما ما عدتش بقول على ربنا أي كلام كذب لما تأكد إنه قالوا عنه في الكتاب، وبدأت أطبق حرفيا وأدركت إن ربنا قال في القرآن الشيطان يعدكم الفقر والله يعدكم مغفرة منه وفضل. وطالما مغفرة إذن كل جزاءات المغفرة هتحصل. والله أشهد الله إني عايشهم الخمسة.
وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا، لدرجة إن دلوقتي الشخص اللي كان فقير في يوم من الأيام بقى ربنا ميسر له يعمل خير ويساعد ناس من كل الدول ويجيبهم تذاكر طيران وحجز فنادق، وبدفع بالآلاف في سبيل الله. من النعم اللي ربنا أنعمها عليا لما أدركت الحاجات الخطأ دي، وأدركت إن مستحيل يكون حد وصل لهذا النعيم وبيعمل هذا النفع بهذه الأرقام بالآلاف ويبقى الفقير هيخش الجنة قبله، زي ما ضحكوا علينا في الموروث وقالوها كذبا على رسول الله. حتى ساعتها فكرت هو معقولة سيدنا سليمان هيفضل مستني متأخر كده لما الفقراء يخشوا قبله؟ سيدنا عثمان بن عفان ربنا هيأخره لغاية ما الفقراء يخش. ايه انت كان مخي فين؟ كان مخي فين وانا بيتقال لي الاكاذيب دي وتتصدر لي باسم سيدنا محمد؟ اقوم مصدقه واخاف بقى لا يهاجموني، واخاف لا يقول لك بتطعن في السنه. لا، فانتبهوا بالله عليكم، دي اكاذيب. يعني انا بتاع علم نفس، ده اكبر مصيبه في الحرب النفسيه اللي اتعملت ضد المسلمين، هي كتابه اكاذيب منسوبه زورا لرسول الله، منسوبه زورا لكبار الصحابه، لجعل الناس مرتاحين بالفقر والحمد لله هخش الجنة الأول، ومتخدرين بهذا المخدر اللي بيعيشهم في اليأس الهادئ. فانتبهوا بالله عليكم. نرجع بقى للمعلومة اللي كنت عايز أقولها قبل ما لما كنت بتكلم مع علا وقلت هخلص هعلق عليها، بس ناخد فاصل سريع إعلان ونرجع بعد هذا الفاصل. مين تاني يقول لي اعلى حاجه استفادها امبارح ايه؟ لما اقسمنا القسم وعملنا اليمين، ازاي ان انا احول طاقه النيجاتيف الى طاقه بوزيتيف. مول السوفت وير اللي بحدد فيه الشخصيات، معلومه فرقت معايا امبارح. اتفضلي. موضوع التهوين والتهوين، كنت بتخافي تسوي اي شيء من حياتك عشان بتخافي من الفشل. ايا كان الاصوات والدوشه اللي حواليا اعرف اعمل كنترول واحافظ على السلام النفسي، اعمل حياه فيه. موضوع المتعه كان مخليني يعني اغض الطرف عن المناطق السلبيه. مين فيكم البيان عنده اشتغل فبقى مركز قوي في الحاجة اللي عاملها، ايه الدافع اللي جوايا اللي بيشدني ليها، وبدأ يرى التهويل اللي عمال يحصل في سلبي؟ قبل كده ما كانش عندك بيان تقدر ما تشوفهاش، مستحيل. البيان اشتغل. بعلق مع الشباب على موضوع نورس ده، سبحان الله سبحان الله، وقال لهم شفتوا الاستحقاق؟ سبحان الله. أنا جسمي لسه يا الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله، هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر. الحمد لله. طيب كده الثلاثة فازوا خلاص. كنت عايز أقول إيه؟ علا قالت معلومة مهمة أوي، إن أحيانا بعض الناس والشيطان بيخش يبدأ يوجه انتباههم للسيء أو اللي ناقص من الحياة عشان يبعد وعيهم وإدراكهم للإيجابي أو المفيد في الحياة. فهي وقعت في حاجة خطيرة، ناس كتير جدا ممكن من اللي بيشوفوني الآن واقعين فيها، إنه والله عنده نعم رهيبة. يعني عملت تمرين أنا قايله بالتفصيل في كورس تطبيقات قانون الجذب، تمرين عملت جدول كده، حاجات عليا أنا هعملها وحاجات ربنا أنا هعملها، وأبدأ أحددها بدقة عشان أبدأ أقوم أعمل اللي عليا معايا، وأبدأ أشوف أنا هتوكل على ربنا عمليا إزاي معايا. فالمهم سبحان الله، أنا موضوع نورس ده ما أظنش إن هنساه في حياتي الموقف ده، يا الله. فناس كتير بيبقوا مركزين على السلبي، مركزين على مش متاح، ومش واخدين بالهم من الحياة فيها الاتنين، واللي انت هتركز عليه هتجيب منه مشاعر اكتر، ومشاعرك هتبدأ تزداد فهتشد لك منه اكتر، فتشكر وتربطه بالله سبحانه وتعالى، فتبدأ تنطلق وتنطلق وتمشي في الحياة. وان هي ربنا يسر لها، ودي حتة خلي بالكوا بقى، ربنا يسر لها ان حد قال لها خلاص انا هتكفل لك بالإقامة، بدل ما تقول الحمد لله وتحس بالنعمة وتقول دي إشارة جميلة جدا معناها ان اللي جاي إيجابي، وتبدأ تحس بحالة المتعة والشغف والاستمتاع وتركز عشان تبدأ تزداد، الشيطان من غير ما ياخد بالها بدأ ياخدها
على ان ايه ده، طب ما ده بس لسه التذاكر ولسه الكذا والفندق، ويا ربي الكورس نفسه تكلفته كذا وده اغلى بكتير من دي، يعني انت جاي على 800 درهم، ده فيه ده بكذا الف وده ما اعرفش مين وده راح ملخبط لها الدنيا ومعيشها في الحته دي. يعدكم الفقر، يعني يخليك تحس الاحتياج رغم ان جالك شيء ايجابي. فركزوا بقى في اللي حصل، لان هي بدأت تنتبه للرسل اللي بتجيلها في الحياة، فراح حصل لها ظرف كبير. 800 اتاخد منهم 500، راحت منتبهة ساعتها. فلما انتبهت واعترفت بخطأها بصدق من جوه، وبدأت تحس ان انا الموضوع ده فعلا كبير، ده انا عايز افيد الناس واعمل نفع. ركزوا بقى، دي حتة مهمة في الاستحقاق، ان انا لما يكون نيتي الصادقة اعمل نفع واطلع افيد الناس، بس خلي بالكم بمصيبة انا عاملها وخطأ انا عامله. معظم الناس بيتداروا ما يعمل غلط، مش اي حد يطلع يقول الشيطان ضحك عليا وعمل لي كذا وقعت في مصيبة. يعني شوفوا، انا اديت لها الدورة هدية عشان حاجتين مهمين جدا. اول حاجة النية الصادقة في نفع الناس، فهي نيتها الصادقة خلت الاستحقاق يجي لها بسرعة من بدري قبل ما تاخد. لأن خلي بالكم دي حتة رائعة، احنا بناخد الثواب والمكافآت على السعي مش النتائج. فرقم واحد هي نوت بصدق انها تفيد الناس، فكم من الاستحقاق في وسط رسائل عمال تجيلي في اللايف، رسائل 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 رسائل، انتوا مش متخيلين بيحصل ازاي والله بالميات. فانا بفتح، كانت اول رسالة قدامي شدتني عشان افتح اشوف ايه دي، وخلتني اتصور انها قصة نجاح، فاقول يلا نطلع قصة نجاح نفيد الناس ونحفزهم. لم اكن اتخيل رقم 2 بقى اللي خلاني اديلها دورة هدية، انها تطلع تعترف قدام الناس بخطأ كبير اكتشفته واشتغلت عليه. فعشان كده نقطة مهمة قوي، الحياة مش كلها ايجابي، الحياة مش كلها ابيض واسود، يا ربي كلها المظاهر الخداعة ولا احنا بشر، ممكن نقع في اخطاء، ممكن نخطئ، ممكن اعمل حاجات غلط وابعد ولخبط استحقاقي. اقف وقفة مع النفس صادقة. يعني النهاردة شوفوا ايتين حصلوا النهاردة. الآية بتاعت نورس دي قصة خطأ برضو اكتشفت خطأ وبدأت تشتغل عليه، وقصة خطأ عند علا واكتشفته وبدأت. والله العظيم لو انا كنت مخطط لده والله ما كان هيطلع كده، والله ما كان هيطلع بالمنظر ده ولا بالروعة دي ولا بالطاقة الجميلة اللي فيها صدق وأريحية وحب وبيعترفوا بأخطائهم كده. والله ربنا يبارك فيكم ويحميكم يا رب. يعني أنا يعني سعيد بيكم فوق ما تتخيلوا، والواحد بيحس كده إنه بيعمل حاجة فعلا يوم القيامة هيقف قدام ربنا، يعني يبقى فخور وهو بيشوف حجم تأثيره اللي عمله في الحياة في الناس دي عامل إزاي. ربنا يبارك فيكم يا رب ويحميكم. وهكرر تاني المقولة اللي أنا حاسسها بصدق دلوقتي، الكورس ده كسر كل الأرقام القياسية في أعداد الناس اللي جايين من كذا دولة في العالم، وفي أعداد الحضور في ده أكبر كورس مدفوع حضوري يحضر معايا في ناس من يوم ما اشتغلت في المجال، من أول ما اشتغلت. فكسرنا كل الأرقام القياسية من فضل الله. فده بيحملني مسؤولية كبيرة إن شاء الله ده دورة بعد انقطاع 3 سنين، فيعني ناولكم بإذن الله بإذن الله بإذن الله إن خليكم ترجعوا كلكم يعني تحلفوا بروعة وما هيكون في الدورة دي إن شاء الله، لأن طاقتها كده كلها تشكيلة من طاقات مبدعين لما نجتمع مع بعض. واللي هنعمله بقى يعني في جزء من المهم اللي هنعمله في الدورة مبني على طاقة المجموعة دي. كل ما يكون طاقات ناجحين أكتر موجود معانا، كل ما نستفيد كلنا مع بعض مشتركين في هذه الطاقة الرائعة. وصدقوني هذه الطاقة الرهيبة الرائعة بتفيدكم دلوقتي يلي مش هتحضروا. انتوا الآن بتاخدوا أجزاء منها وبتستفيدوا وبتنور لكم حاجات بإذن الله. وهنطلع في الدورة هنعمل حاجات يلا هعلن عنها كده دلوقتي عشان تكونوا مستعدين من دلوقتي ليها. هتبقى أول مرة تتعمل في مجالنا إن أنا هنزل مقتطفات من دورة مدمن نجاح متصورة 360 بحيث تبقى كأنك حاضر معانا. إما تجيب الكاميرات أو قصدي النظارات اللي هي بتاعت 3D اللي هي بقى فيها مونيتور اللي بتبقى الأغلى معايا،
او تجيب النظارات الارخص اللي هي بيقوم متركب فيها الموبايل، دي بتبقى رخيصة ومتناول الجميع كلها. استعد لأن هنزل فايلات من مدمن نجاح، هتلبس النضارة دي وهتبقى بتلف شايف كل اللي في القاعة بيحصل من كل اتجاه، مين اللي جنبك هنا ومين اللي جنبك هنا وقدام ورا، كأنك موجود معانا في الدورة إن شاء الله. هنزل لكم مقتطفات عشان تعيشوا هذه الأجواء وهذه الحالة اللي احنا بنكون فيها داخل الدورة دي. هتبقى هدية مني للي مش هيحضر، هتستفيد يعني هتستفيد، اللي مش هيحضر هيستفيد، واللي هيحضر بإذن الله هتتفجر استفادته أضعاف مضاعفة إن شاء الله. ناخد كمان إعلان ونرجع نختم بمعلومة مهمة عايز أقولها. هو ايه الادمان وبيحصل ازاي؟ ازاي تقدر تتحكم في الطاقة الداخلية اللي بتدفعك دايما عكس احلامك او اهدافك الكبيرة؟ ازاي تعرف تحول المعلومات اللي انت عارفها الى واقع ملموس عايش فيه؟ ازاي تستفيد من قوة الادمان لمصلحتك، وبدل ما تدمن السلبي تدمن الايجابي وتدمن النجاح وتنطلق في الحياة؟ كل ده وأكتر هتلاقوها في دورة مدمن نجاح اللي هتفيدكم أكتر مما تتخيلوا. اللعب بدأ يحلو. مدمن نجاح، مدمن نجاح، مدمن نجاح، مدمن نجاح. ده أنا مجهز لكم شوية مفاجآت في مدمن نجاح. اللي بيسأل إزاي أشترك، الارقام موجوده عندك تحت متثبته بن على الانستجرام، ولما ينزل على اليوتيوب هتلاقي الارقام موجوده تحت هنا دلوقتي. حاجه مهمه، بعض الناس كانوا بيقولوا ممكن يقفل الحجز. لا، احنا الدوره دي بالذات لان انا كنت متوقع ان العدد هيبقى اكبر باذن الله، فاحنا واخدين قاعه كبيره فهيفضل المجال مفتوح. شدوا حيلكم، بس احنا خلاص اللي بيبدا دلوقتي بيحجز بقى بيبقى في المقاعد اللي يعني ابدأ الحق، عشان كل ما الحجز يبدأ يقرب انت عمال تقعد في المقاعد اللي ورا. فشد حيلك واجتهد اذا كنت تريد الحضور. معانا لسه كمان 7 ايام اهو. اللي تم اقفاله بس هو الVIP اللي هم المقاعد الماسية. ربنا يا رب يحميكم يا رب، واستعدوا، هتبقى دورة مختلفة، دورة جديدة وعيها مختلف. والناس اللي ما شاء الله اللي حاضرين بيعيدوها تاني، اوعدكم بوعي اعلى، تطبيقات اكثر تاثيرا باذن الله. احنا كمان عشان كده زودنا كمان عدد ساعاتها، بقت 8 ساعات في اول يوم و8 ساعات في تاني يوم. استعدوا، هتبقى حاجه جديده. الشباب اللي مشتركين بإذن الرحمن هيتم إنشاء جروب لتجميعكم على التليجرام، عشان هكون متواصل معاكم في حاجات هتعملوها، والشباب الادمنز والمشرفين هيكونوا معاكم في حاجات مهمة هتعملوها، تعليمات عشان تستفيدوا أكتر استفادة إن شاء الله، وحاجات هنعملها عملي هتجيلكم أثناء الدورة على الجروبس دي، وقبل الدورة تجهيز ليها عشان تاني يوم. فهيبقى فيه يعني مهم تكونوا مشغلين، أو بعد ما يبلغوكم بالجروب بتاعت التليجرام تبقوا مشغلين نوتيفيكيشن اون، بحيث كل ما ينزل حاجه تجيلكم في ساعتها، فتكونوا معانا اب تو ديت، لان في حاجات هنكون بنعملها عملي اثناء الدوره وقبل الدوره وبعد الدوره على جروب التليجرام. ربنا يجعل كل ايامكم جنات ونعيم على الدوام، ونكتفي بهذا القدر، والى اللقاء واشوفكم على خير. يمكن ده هيبقى اخر لايف بتكلم فيه على مدمن نجاح. مش هعمل لايفات تاني خلاص، انا عندي زحمة شغل كده. ممكن نازل اعلانات بس خلاص مش هيبقى فيه لايفات، لكن هيبقى فيه لايفات تانية بعد كده في مواضيع اخرى نتعمق فيها ونسبح فيها بحب. وحشني قوي، هتشوفوا هعمل فيكم ايه في مدمن نجاح ان شاء الله. اراكم بكل حب، والحاضر يفيد الغائب، واراكم بكل خير. مع الف سلامة.